في الحقيقة أولا نحب نشكر الجمعية التونسية القدور اللي احتضنتنا، وبالعكس هي جمعية اليوم تبرهن من جديد أن الذكاء نتاع التوانسة وقت يكونوا قادرين وعندهم القناعة أنهم يدافعوا على شعب تونس كما بقية الشعوب اللي دافعت ودفعت الثمن. نحن كذلك اليوم نجتمعوا. الجبهة الشعبية حبت تنظم لقاءات مع المواطنين والمهاجرين التونسيين والتونسيات الموجودين هنا باش نبرهنوا مرة أخرى أن نحن توانسة دما ولحما نساء ورجالا مازلنا مستعدين باش نضحوا على البلاد اللي قاومت الاستعمار، والبلاد اللي قاومت النظام البورقيبي، والبلاد اللي قاومت الدكتاتورية لمدة 23 سنة، والبلاد اللي أبنائها تحرموا من العديد من الأشياء الثمينة. نبرهنوا من جديد أن التوانسة هذوما مازالوا متمسكين ببلادهم، مازالوا متمسكين بالدرابو، ومازالوا متمسكين أساسا بالثورة التونسية اللي جات رافعة جملة من المبادئ الجديدة ومن الشعارات الجديدة اللي كمهمة تاريخية لها الشعب هذا. النقطة اللي نحب نركز عليها اللي هي تعرفوا أن شكري بالعيد، الرفيق شكري بالعيد تم اغتياله بيد غادرة 8 و9 دقائق متاع الصباح قدام داره ب4 طلقات نارية في راسه ولم تصبه الخامسة. والجريمة السياسية هذه في الحقيقة الجريمة السياسية ماهيش غريبة على بلادنا، ولكن تعرفوا فرحات حشاد الزعيم النقابي والوطني اغتالته اليد الغادرة فرنسوية اليد الحمراء، وبعده صالح بن يوسف تم اغتياله من قبل النظام البورقيبي ماهوش في تونس البرة. وبعد شهدنا العديد من الاغتيالات لكن في محلات وزارة الداخلية لكن في الحقيقة 56 معناتها من عام 56 إلى حدود اللحظة هذه ما ريناش أو الشعب التونسي لم يعش حدث نتاع اغتيال بهذا الشكل المباشر والفظيع والمخطط. وانتم تعرفوا أن لطفي نقب من نداء تونس تجمهروا له وطلعوا له حتى للمكتب نتاعو وسحلوه حتى الموت. وهذا يطرح علينا جملة من الأسئلة الجديدة نحن كتوانسة جديدة توانسة من حيث المبادئ اللي تربينا عليها ومن حيث كذلك البلاد اللي نحبوها بعد الثورة. شكري بالعيد كلكم تعرفوا أنه شاب محامي يقود حزب سياسي اسمه حزب الوطنيين الديمقراطيين الموحد. وشكري بالعيد كان من أحد مؤسسي الجبهة الشعبية مع 12 حزب آخر من القوى اليسارية والقومية والبعثية والتقدمية والديمقراطية في تونس. وبطبيعة الحال الجبهة الشعبية اللي فيها 12 حزب كذلك فيها من المستقلين وفيها من الفنانين وفيها من الجمعيات وفيها من خيرة ما أنجبت تونس. هو كان من رأس الجبهة الشعبية من 12 اختارتهم الجبهة الشعبية لقيادتها على الأقل في المرحلة الحالية. والاغتيال نتاعو كان تلاحظوا يجي في ظرف سياسي يمر به شعبنا، ظرف قاسي من الناحية الاقتصادية. تعرفوا أنتم كلكم تتابعوا في الوضع المتردي للاقتصاد التونسي. من الناحية الاجتماعية الخساسة ضربت عمق المجتمع من أقصى البلاد إلى أقصى البلاد. رجال الأعمال غير قادرين أنهم يفتحوا مؤسساتهم وينتجوا، والمواطن البسيط ما عادش قادر أنه يخلط حتى على البفة نتاعو. غلاء الأسعار، تردي الخدمات، وضع أمني منفلت، دبلوماسية تونسية عملت العار، بمعنى أنه الدول وقت تتقدم كذلك بالدبلوماسية نتاعها اللي تحمل الذكاء
في المجال الثقافي وفي المجال الفكري وفي المجال الاقتصادي تدور على البلدان وتبحث عن الاستثمارات إلى غير ذلك. ونحن الدبلوماسية نتاعنا كانت تلاحظوا تلوج كان على القروض ورهن تونس في كل مرة بطريقة اللي ماهيش من صلاحيات الحكومة المؤقتة. ولكن فيه سمة أخرى قبل اغتيال شكري بالعيد 6 أشهر قبل شكري بالعيد. لمدة هذه 6 أشهر كان لاحظت العنف السياسي المنظم. العنف السياسي يجو حزب معترف به يعمل اجتماع، يجو يفسدوا الاجتماع. هذا نوع. قبل اغتيال شكري بالعيد كلكم تابعتوا كيفاش وقعت الاعتداء على الأضرحة اللي يدقدقوها، وكذلك وصلوا حتى باش يجبدوا الجثة من القبر. شفتوا في سيدي بوسعيد وغير سيدي بوسعيد. بمعنى جايين خطر حتى المقدس نتاع الشعب التونسي، حتى الإسلام المعتدل نتاع الشعب التونسي، حتى القيم اللي تربى عليها الإسلام الوسطي اللي ينبذ العنف وينبذ نبش القبور. نحن الخط هذاك تجاوزناه. تعرفوا أنتم قبل ما يتم اغتيال شكري بالعيد المجلس التأسيسي صححوا الأغلبية في المجلس التأسيسي سواء حركة النهضة وإلا التكتل وإلا المؤتمر صحوا مع أحزاب أخرى وثيقة أن المجلس التأسيسي سنذهب للانتخابات ومجلس تأسيسي لمدة سنة. الغاية تاعه هي الدستور. كلكم تعرفوا أنه بعد 23 أكتوبر اللي فات وكأن شيء لم يكن لليوم مستنوا فيه الدستور، حتى أصبح التونسي يتندر ويقول لو كان أعطيناها لهم موافقة راه نكملوها. لكن مادام شهارة ما مش يكملوها، مش يكملوا الحكاية تاع الدستور. وحالة العنف هذه أنتم شاهدين كتوانسة أن الأحزاب والجبهة الشعبية بالذات نبهت للخطورة تاع العنف ونبهت للمجموعات السلفية. وكان موقفنا واضح أن الجماعات السلفية ما هيش كلها متورطة في العنف. فيه مجموعات سلفية في تونس تمارس العقيدة نتاعها كما التبليغ، الدعوة والتبليغ. ونحن مع كل تونسي وتونسية يمارس القناعات الفكرية نتاعو، حتى لو كان من التيار السلفي هو تونسي ومن حقه باش يعيش في تونس. ولكن كي تتلبس الحركات السلفية بعناصر إجرامية وتمارس العنف ما تصبحش عناصر سلفية تنتمي إلى تيار فكري، وإنما تصبح عصابات إجرامية منظمة تأكل الأخضر واليابس. كلكم لاحظتوا أن نحن من الأول دعينا إلى حياد المساجد. حياد المساجد شنو معناتها؟ معناتها تعرفوا وقت الاستعمار الفرنساوي العديد من الأئمة كانوا مع الاستعمار الفرنساوي، ولكن ما مش كلهم. كان العديد من الأئمة ضد المحتل، وما كانتش الجوامع الكل يتم استعمالها للدفاع عن المستعمر الفرنساوي. كانت العديد من الجوامع في تونس هي محضنة للنضال ضد الاستعمار. من بعد في عهد بن علي المساجد تحولت إلى منابر رسمية لتمجيد المجاهد الأكبر، وما خلاش حتى نفس في الجامع. حول الجوامع إلى عبارة شعبة دستورية، ونبهنا لذلك. قلنا دعوا الجوامع لممارسة عقيدة هذا الشعب. خلي اللي يمشي يصلي الصبح يلقى الجامع نظيف ويلقى مكان العبادة نظيف ويصلي وما تراقبوشوا وما تلاحقوشوا. وقت جاء بن علي تتذكروا بكلكم خطب الجمعة، تحولوا خطباء الجمعة إلى كل ما يذكروا يدعون لزين العابدين بن علي. وقت اللي كان الشعب يناضل من أجل لقمة عيشه، وقت اللي كان يسار ويمين يدافعوا عن الحرية، وقت اللي كان الديمقراطيين يتسجنوا، وقت اللي كان النقابيين، وقت النقابة تعمل إضراب من أجل تحسين الأجور، هما كانوا ينادون باسم بن علي. وتقريبا الذاكرة ما تخوناش، عاودنا كررنا
أن تحييد المساجد ضرورة للانتقال الديمقراطي، ضرورة للانتقال الديمقراطي، وأن في تونس إذا كان ما يتمش تحييد المساجد، شو معناتها تحييد المساجد؟ مش معناتها تحكي على الفروض العبادة فقط، لا، احكي في الشأن العام، ولكن ما تدعوش العنف، ولكن ما تسبش. هم في الجوامع تحولوا إلى منابر حقيقية للدعوة للعنف والقتل. ولهنا نحب نقول أنا شكري بالعيد راهو العديد من الأئمة أباحوا دمه، معناتها تونسي يجي يبيح دم تونسي على أساس أنه ملحد وعلى أساس أنه شيوعي إلى غير ذلك. وشفتوا أنتم في الآونة الأخيرة ثم شكون وصل في قناة من القنوات قال شكري بالعيد، سامحوني في الكلمة، وصل بال على القرآن. ولكن هات نرجع لشكري بالعيد شي يحكي عن القرآن، موجود التسجيل، موجود التسجيل وعدوه الناس الكل. اش يحكي عن القرآن؟ يعتبروا نقطة أساسية وتحول تاريخي في تاريخ العرب والمسلمين في الجزيرة العربية، وهو مؤسس وعنصر أساسي في الهوية العربية الإسلامية للشعب التونسي. إذن يدخلوا يكفروا، تجي مثلا المدينة كما القروان تلقى خطب تقسم أهالي القروان على قاعدة العقيدة مش على قاعدة التنافس السياسي. وبالتالي ايش حبيت نقول؟ أنه قبل اغتيال الرفيق شكري بالعيد كذلك هناك تحريض، ولكن هناك تحريض كذلك من حركة النهضة. حركة النهضة في رموزها شنو معناتها؟ يجي واحد في المجلس التأسيسي يقول الإضرابات اللي يقوموا بالإضرابات نقصوا لهم يداهم ونعملوا لهم ويوظف آية قرآنية يوظفها لضرب الحركة الاجتماعية. ونبهنا لذلك، قلنا لهم ردوا بالكم، راهو الخطر هذا مش يعود عليكم أنتم كذلك. من بعد تعرفوا الصادق شورو والتهديدات نتاعو، من بعد محمد بن سالم وزير الفلاحة والتهديدات نتاعو. ايش حبيت نقول؟ حبيت نقول أن قبل أيام من اغتيال الرفيق شكري بالعيد كان ثم مناخ من التوتر الاجتماعي والتوتر السياسي اللي هو في الحقيقة ناتج على فشلها الترويكا هذه. فشلت بكل المقاييس، وبالتالي ما دام واحد كان يفشل سي نورمال باش تلقوا في المجتمع حالة من الفوضى. واغتيال الرفيق شكري بالعيد يتم من المشهد فشلوا على المستوى الاقتصادي والاجتماعي، وانتم تعرفوا كلكم، وماناش نزيفوا في الحقائق. صندوق النقد الدولي، البنك المركزي، كل المؤسسات الاقتصادية العالمية تعطي مؤشرات على الاقتصاد التونسي، مؤشرات تعيسة. قفة المواطن ما عادش نجم يشري، تمشي كما يقولوا تهز القفة بتمشي المرشي، ما عادش توصل، لأنه ثم اختلال ما بين الأجر الأدنى وما بين الأسعار الموجودة. حتى أنه البرجوازية الصغيرة اللي سماها معلم وأستاذ ومحامي وغيره ما عادش خالطين، بمعنى ثم أزمة اقتصادية واجتماعية حقيقية اللي هي متحملة فيها المسؤولية السلطة الحاكمة. على المستوى الدبلوماسي فشل ذريع، على المستوى الثقافي سمعتوش بحاجة ضافت، بالعكس المبدعين والفنانين فين يجيبوا فيلم جديد ولا فين يعملوا هذا يولوا يقيموه على أساس حلال وحرام. على المستوى الأمني اغتيال شكري بالعيد هو إفلاس وإعلان أن الخيار الأمني كذلك في تونس قد فشل. فشل في التطهير أو ما يسمونه بتحسين الثورة. أنتم تتابعوا كلكم تحسين الثورة، أين الجلادين؟ حاسبوش البوليس السياسي، حاسبوش الناس اللي عذبتهم هما. حتى أنه أنا مرة قابلت واحد من المعتبر من الجمهورية قبل ما نعرفه قبل لما يتيح النظام بن علي، يحكي لي قال لي مشيت لوزارة الداخلية أنا واحد نهضاوي، قال خزرت لو نلقى الدموع في عينيه. قلت له شبيك؟ قال لي السيد هذاك اللي ترى فيه هذاك عيام معلقني في الطابق الثالث في وزارة الداخلية، موجود في الباب. أين رؤساء الفرق المختصة اللي ماتت